السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد، الفيديو ديال المانجمنت اكسبليكاسيون خاصة بالباشلور بكالوريوس اس 1 ايكونومي اي جيستيون جميع لي فيليير ديالو، اي اوسي بور لا ليسونس فوندامونتال الاجازة الأساسية اس 1 ايكونومي جيستيون، اي بور لي ستوديون اللي كيقراو المانجمنت ولا لورغانيزاسيون دي زونتربريز ولا لونتربريز et son environnement, les différents établissements publics et privés. Donc la partie d'aujourd'hui c'est la partie numéro 27 اللي غتكون هي الابيزود رقم 10 ديال لي فونكسيون دو برودكسيون. دونك غنشوفوا دابا اخر فونكسيون اللي هي فونكسيون كوميرسيال. درنا فونكسيون دو برودكسيون، فونكسيون دو ديريكسيون، فونكسيون كونطابل اي فينونسيير، ودرنا فونكسيون جي ار اش ريسورس ايمان. دونك بقى لينا دابا اخر وحده اللي هي la fonction commerciale. La fonction commerciale. La fonction commerciale. Donc, la fonction commerciale عندها علاقة بالactivité commerciale de l'entreprise. Donc, la fonction commerciale de l'entreprise repose sur le marketing. يعني ملي كنقولوا l'activité commerciale de l'entreprise forcément كنهضروا على le marketing. Donc l'activité commerciale d'une entreprise repose sur le marketing. Donc l'activité repose sur le marketing. Donc l'activité commerciale d'une entreprise repose sur le marketing. Le marketing est l'ensemble des moyens dont dispose l'entreprise en vue de créer, conserver et développer leur marché. Donc, marketing qui se caractérise par l'ensemble des moyens et donc les moyens dont dispose l'entreprise en vue de créer, de conserver et de développer le marché. Donc, on va la fonction commerciale ou l'activité commerciale de l'entreprise. Alors forcément, on va le marketing. يعني on fonction commerciale عندها علاقة بالماركتينغ، التسويق. المهام التجاري عنده علاقة بالماركتينغ. الماركتينغ شنو هو؟ الماركتينغ هو دوك المجموعة ديال الوسائل لي مويان اللي كتستعملهم لونتربريز باش تكريي باش تكونسيرفي تحافظ وباش ديفلوبي لو مارشي ديالها. دابا واحد لونتربريز كاينه بقى عندها واحد البرودوي، كنعرفوا ان لونتربريز كتنتج دي برودوي باش تبيعهم. دونك هنايا خاصها التسويق ديال هاد البرودوي ديالها. دونك يعني خاصها تكري هاد لو برودوي هذا، تحاول انها تسوقو في لو مارشي، تحاول انها تاتيري لي كليون لي كونسوماتور. دونك الماركتينغ هو دوك لي مويان اللي كديرهم لونتربريز باش تسوق لو برودوي ديالها. دونك هاد le marketing, donc le marketing se base sur trois choses, sur trois éléments. نهضروا على marketing كنهضروا على trois éléments. عندنا أول حاجة la connaissance du marché. Deuxième chose, il y a la connaissance des besoins des consommateurs ou la identification des besoins des consommateurs. Identification et enfin le marketing mixte. 3. Le marketing
mix, c'est-à-dire la mise en œuvre de marketing mix. اللي هو كنهضروا عليه كيعني les politiques de 4P اللي هما produit, prix, promotion ou la communication, promotion et place. Donc politique de 4P. Donc quand on parle de marketing ou le تسويق ديال un produit, حيت قلنا l'activité commerciale عندها علاقه بالماركتينغ. دونك ملي كنهضروا على لو ماركتينغ راه فورسيمون كنهضروا على 3 شوز، حيت الماركتينغ هو 3 شوز. دونك لونتربريز باش دير الماركتينغ، كدير الماركتينغ يعني انها كدير لا كونيسونس دو مارشي ولا ليتود دو مارشي، كتيدونتيفي لي بوزوان دو كونسوماتور باش تعرف شنو بغا ودير لهم ان برودوي اللي يلبي الرغبات ديالهم، يلبي لي زاتو ديالهم. اي اونفان لو ماركتينغ ميكس، يعني ماركتينغ ميكس يعني les 4P. واش كنديروا بوليتيك ديال البرودوي، لا بوليتيك دي بري، ولا بوليتيك دو بروموسيون يعني كومونيكاسيون، ولا بوليتيك دو بلاص يعني ديستريبيسيون. دونك نهضروا دابا على هادو نحاول ان نركز عليهم مزيان. نبدا لكم بالاول اللي هو كونيسونس دو مارشي. المهم هادشي راه تقراوه من بعد، هذا غير باش تعرفوا شويه هاد الماركتينغ وصافي. كونيسونس دو مارشي. دونك un bon connaissance de marché est indispensable pour l'entreprise. L'entreprise بغات تسوق لو برودوي ديالها ضروري خاصها دير واحد ليتود دو مارشي. علاش؟ باش تعرف لو مارشي كي داير، تعرف لي كونكورون ديالها، تعرف لي بري اللي كاينين في لو مارشي، تعرف لي بوزوان دو كونسوماتور، تعرف بزاف د الحوايج. ميمكنش انايا نجي ننتج واحد لو برودوي وبغيت نسوقو في ان مارشي بلا ما نعرف هاد لو مارشي كيفاش داير. ضروري خاصنا دونك une bonne connaissance de marché est indispensable pour définir la stratégie commerciale. Donc, une bonne connaissance du marché est indispensable. يعني حاجة مهمة بزاف. Indispensable pour définir la stratégie commerciale. يعني l'entreprise باش تعرف لا استراتيجي كوميرسيال اللي خاصها دير، اللي كيفاش غتسوق هاد لو برودوي ديالها، كيفاش هاد لو برودوي خاصو يكون. دونك هادشي باش كتعرف بالكونيسونس دو مارشي. دونك هنا كنهضروا على ما يسمى كونيسونس دو مارشي ولا ايتود دو مارشي، يعني كنديروا ايتود دو مارشي. كاين بزاف ديال لي ميثود. يعني c'est quoi une étude de marché? C'est un travail de collecte, d'analyse, d'information dont l'objectif identifier les caractéristiques de marché. كيفاش هنايا connaissance de marché يعني هنا هو un travail نقولوا un travail de collecte et d'analyse. يعني كنجمعوا كناناليزيو analyse l'information معلومات l'information dont l'objectif d'identifier dans l'objectif d'identifier يعني identifier نحدو les caractéristiques d'un marché. هذا هو الكونيسونس دو مارشي ولا ليتود دو مارشي. يعني كنجمعوا المعلومات، كناناليزيو المعلومات ديال المارشي باش نعرفوا الكاركتيرستيك ديال المارشي. دونك هنا l'étude du marché doit permettre à répondre à différentes questions. Exemple, donc كنهضر لكم على l'étude de marché. Donc l'étude de marché ولا la connaissance de marché et شنو هو l'étude de marché ولا la connaissance de marché؟ هو هذا. أول حاجة comment peut-on s'accaparer un part de marché? Donc السؤال مثلا comment peut-on s'accaparer une part de marché. يمكن ندير ايتود دو مارشي. اول حاجه كتقلب عليها لونتربريز هي تعرف كيفاش ممكن انها تسيطر
s'accaparer يعني كيفاش انها تسيطر على اون بار دو مارشي كيفاش تسيطر على لو مارشي دونك ممكن ندرس لو مارشي وكنعرف لي كاركتيرستيك ديالو ممكن نعرف انا الطريقه اللي ممكن انني ندير الغزو ديال هذا لو مارشي نسيطر على هذا لو مارشي aussi parmi les objectifs de l'étude de marché الكيسيون اللي اوصل كنجاوبوا عليه هو quels sont les atouts يعني les préférences les atouts quels sont les atouts يعني les préférences de notre produit ou de notre service l'atout يعني البريفيرونس ديالو عند الكونسوماتور كيفاش كيشوفوا الكونسوماتور لو برودوي ديال لونتربريز quels sont les atouts de notre produit يعني بحال قلنا السمعه ديالو يعني كنديروا ايتود دو مارشي كنديروا دي كيستيونير دي سونداج كنسولوا الناس يقول لك هذا البرودوي كيعجبناش ما كيعجبناش aussi parmi les questions اللي كنجاوب عليهم comment mon produit يعني ديال l'entreprise comment mon produit ou mon service va-t-il être commercialisé et sous quelle forme يعني كيفاش لو برودوي ديال هاد لونتربريز ممكن انه يتكوميرسياليزا يتسوق في المارشي وشنو هي الطريقه هادشي كنستافدوا منه اخر كيسيون كنعرفوه من ليتود دو مارشي هو quels seront les concurrents يعني كنعرفوا لي كونكورون ديالنا كونكورون اكشيال شكون هما المنافسين الحاليين اي فيتور اللي جاي ممكن انهم يجوا في المستقبل de mon produit et ou de mon service donc هادشي كلشي كنعرفوه l'étude de marché donc نعاود لكم donc ملي كنهضروا على fonction commerciale de l'entreprise forcément كنهضروا على الماركتينغ حيت الفونكسيون commerciale de l'entreprise ou l'activité commerciale de l'entreprise repose sur le marketing. C'est quoi le marketing? Le marketing هو donc l'ensemble des moyens اللي كتستعملوا l'entreprise باش تسوق لو برودوي ديالو وتساتسفي لو بوزوان ديال لي كونسوماتور وتسيطر على لو مارشي نتصرف الماء دونك الماركتينغ repose sur 3 éléments يمكن نهضروا على الماركتينغ كنهضروا على 3 choses اللي كديرهم لونتربريز اول حاجه على connaissance de marché deuxième chose l'identification des besoins des consommateurs troisième chose هو le marketing mix يعني البوليتيك دو 4P دونك بالنسبه لا connaissance de marché اللي درت لكم عليه connaissance de marché هو واحد الحاجه اللي كديرها لونتربريز باش تعرف لو مارشي وهاد الحاجه راه مهمه بالنسبه للاستراتيجي كوميرسيال دو لونتربريز دونك connaissance de marché كيكون l'étude de marché l'étude de marché هو لونتربريز كدير واحد الترافاي كتجمع به لي زانفورماسيون concernant les caractéristiques de marché يعني les consommateurs شنو كيبغيو لو كونكورون ديالهم شنو هما النظره ديال الكونسوماتور لو برودوي ديال لونتربريز كيفاش لونتربريز ممكن انها تسوق هذا لو برودوي ديالها دونك جيسبر انكم استفدتوا بقاو لينا ليدونتيفيكاسيون دو بوزوان دو كونسوماتور والماركتينغ ميكس غندير لكم ان شاء الله في الفيديوهات الجايه ان شاء الله باذن الله تعالى السلام عليكم